الله يسامحك عمي، ليش هيك؟ والله ما كان قصدي، بس اذا ظل على خاطرك امسحيه بلحيتي. انا شفتك وحبيت اسلم عليك. ولا يهمك. شلونك انت؟ شلونك ويا الشغل؟ ان شاء الله ما تعبان؟ لا لا، خير وبركة، بس انا عندي حكاية وياك. اي امر عمي. انت بنيه من اهل الله، وما ادري احس اكو ناس هنا مو زينة، وانت مو قد هاي الناس. لو تشوفين غير شغله بغير مكان امن الك. أأمن إلي؟ ليش عمي أنت سامع شي؟ شايف شي؟ بنيتي لا سامع شي ولا شايف شي، بس مثل ما قلت لك المكان هنا ما يوالمك. لا عمي أنت مشتبه، الناس هناك كلها أوادم والمكان موالمني ومرتاحة بشغلي. تعرف ليش؟ ليش عمي؟ لأن مخلية بالي من شغلي وبس، وأنت هم خلي بالك يم شغلك زين حتى ما تتعب، لأن ما ناقصك تعب.